صباح الورد والفل والياسمين على عيونكم الحلوين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اتم الصحة واحسن حال. اهلا وسهلا بيكم في حكايات سحر عمارة. لو اول مرة بتشوفوني او اول مرة بتتابعوني فضلا منكم يا ريت اشتراك للقناة ولايك وشير للفيديو واحلى تعليق على القصة من عندكم. اعذروني عشان صوتي معلش عندي برد. حكاية النهاردة عن واحدة عندها 30 سنة بتقول انا بحب خطيبي جدا، او مش خطيبي، انا اتعرفت عليه، هو مربيني هو وباباه، هما الجيران اللي قصادنا، طول عمرنا بيتنا واحد، ما عرفتش في حياتي غيره، هو الراجل الوحيد اللي دخل حياتي بعد بابايا واخويا. كنت بحبه جدا من ساعه ما عرفت ان انا هتخطب له وانا في ثالثه اعدادي، وهو بقى دنيتي كلها. كان بيشكلني على ايده، كان بيوديني المدرسه ويجيبني، حتى ايام الكليه كان بيوديني ويجيبني. هو كان اكبر مني ب4 سنين. باباه كان مستواه المادي حلو قوي، كان بيشتغل في شركة محترمة، وكان عنده كافيه في شرم الشيخ كان بيأجره، فكان الحمد لله الدنيا مستورة يعني معاهم. فترة الخطوبة بقى ما عملنا الخطوبة كان هو عنده شقته، بس طبعا ما كانتش جاهزة اساسا. الفترة دي هو باباه حصل مشاكل في الكافيه، وكان لازم حد يروح يعني على الكافيه وكده ويقعد فيه. خطيبي ده طول عمره بيحب السفر، طول عمره حلمه ان هو يسافر برا مصر، ونية حياته يسافر. كان دايما يدخل الهجرة، كان دايما يعمل اي حاجة يدفع فلوس عشان يسافر، وما كانش بيجيله نصيب ان هو يسافر. اخد اجازة بدون مرتب لان باباه كان المدير بتاعه في الشغل كان مسهل له الموضوع ده. طبعا بقى يقابل اجانب. في يوم نازل اجازة انا كنت بجهز الشقة، انا اتخطبت له 3 سنين. باباه شاب صغير، يعني باباه من دور بابايا 42 43 سنة، ده الوقت بقى اللي كنت مخطوبة فيه، اللي كنت مخطوبة له. انا دلوقتي عندي 30 سنة. اشتغلت انا بقى مع باباه في الشركة، وبقيت اجهز انا وهو وحيد مامته وباباه. انا بقيت اجهز الشقة انا ومامته وباباه، وكان بيبعت لي فلوس عليا او على باباه مش فارقة، هما كانوا بيعتبروني بنتهم وانا كنت بعتبرهم اهلي التانيين. بعد كده جهزت الشقة كلها وجبنا العفش، وكانت الشقة على المفتاح، مش فاضل غير انا وهو ندخل في الشقة. وحددنا ميعاد الفرح وطبعنا الكروت وكل حاجة، والناس عرفت ان احنا هنتجوز في العيد الكبير. بعد كده رجع من شرم الشيخ، لقيته جاي بيكلمني وبيقول لي انا هتجوز. قلت له طب ما انا عارفه ان احنا هنتجوز، ايه المشكله؟ قال لي لا انا بقول لك انا هتجوز مش احنا هنتجوز. قلت له مش فاهمه يعني ايه؟ قال لي يعني انا قابلت واحده هناك وهي هتجوزها وهتسفرني معاها وتديني الجنسيه وهعيش هناك، ومش هينفع اتجوزك قبل ما امشي، غير لو هتجوزك عرفي، ما ينفعش اتجوز عليها. هروح هناك ارستق نفسي 4 ولا 5 سنين 3 سنين يعني بالميت، اشوف الدنيا ماشيه ازاي وارجع لك. لو ما عرفتش ارستق نفسي هناك هرجع اتجوزك رسمي. قلت له يعني انا العجله الاستبن بتاعتك يعني ولا ايه؟ مش فاهمه. قال لي لا بس عشان انت عارفه انا بحبك وما اقدرش استغنى عنك، بس ده حلم حياتي ان انا اسافر بره، انا مش واخدها عن حب، مفيش حد في قلبي غيرك، انا بس واخدها عشان هي هتسفرني مش اكتر، بس ما ينفعش ان انا اتجوزك رسمي وانا متجوزها. خلينا نعمل ورقتين عرفي واسيبك قاعده في الشقه او مع بابايا ومامتي، واسافر انا وابقى اجيلك بعد ما الدنيا تتظبط معايا. انا وقعت من طولي ما فقتش غير وانا في المستشفى. بابا بيقول لي هو قال لك؟ قلت له اه. هو حضرتك كنت عارف؟ قال لي لا انا لسه عارف دلوقتي لما جه. كانوا بيتناقشوا في الموضوع ده، وبابا قال لي لو عايزه تسيبيه سيبيه، عايزه تكملي كملي. قلت له انت لو بنتك هترضاها؟ قال لي لا. قعد يتحايل عليا وقعد يقول لي معلش وعشان خاطري انا بحبك ما تسيبنيش، خلينا نتجوز عرفي، وبعد كده اما ارجع هبقى اكتب عليكي رسمي. اما ارجع دي الله اعلم بقى، 3 سنين 4 سنين 5 سنين 10 سنين الله اعلم، يرستق نفسه بس الاول هناك. ما عجبتهوش بقى العيشه هناك هيرجع للعجله الاستبن. عجبته العيشه والدنيا مشت معاه، يبقى يقطعي الورقتين وخلاص ولعي انتي. قلت له لا خلاص انا مش عايزاك، ورحت راميه الدبله في وشه. طبعا فضلت متاثره شويه بس بعد كده فقت وخلاص. بابا قال لي نسيه وشيليه من حياتك. قلت له خلاص انا بمجرد ما قلعت الدبله بتاعته من ايدي نسيته. فترة بقى بعد الخطوبة وبعد ما عدينا كان باباه كبر شوية وبقى عنده 48 سنة، وأنا كنت كبرت شوية 29 سنة. أنا قلت لكم إن أنا عندي 30 سنة بحيث إن أنا بحكي لكم القصة دلوقتي، أنا بحكي لكم فترة اللي أنا سبته فيها كان عامل إزاي، عشان عارفة إن في ناس هتطلع تقول لك أهي في القصة كانت بتقول 30 سنة ورجعت تقول لك 25 سنة. وقتها كان عندي 25 سنة وهو بقى عنده 48 سنة. بقيت اروح واجي معاه كل يوم في العربيه، ما انا شغاله معاه في شركه واحده كده توفاها الله، بقى عايش لوحده.
ابتديت ادخل انضف له الشقه، ابتديت ادخل اغسل له الغسيل، اعمل له كل يوم اكله، بقيت عايشه معاه اكنه ابويا، كنت بتعامل معاه اكنه بابايا. وماما وبابا ما كانوش معترضين على اساس ان هو راجل مربيني. بعد ما مراته توفت ابتدى ياخد من نفسه باله من نفسه اكتر. ابتدى على طول سابق شعره، رغم ان هو كان فيه حاجات بسيطه هي اللي بيضة. بقى مهتم بنفسه زياده عن اللزوم، وبقى مهتم بيا زياده عن اللزوم. بقيت احس ان في حاجه من ناحيتي اتجاهه، وحاسه كمان من ناحيته ان هو في حاجه اتجاهي، بس كنت بكذب نفسي. ويوم عيد ميلادي لقيته جايب لي هديه حلوه قوي وجاي بيكلم. قال لي تتجوزيني؟ قلت له ازاي؟ انت عارف انت بتقول ايه؟ قال لي اه انا بقول لك تتجوزيني. قلت له طب ازاي؟ انت عارف ان انا كنت بحب ابنك. قال لي وانت لسه بتحبي ابني؟ قلت له لا. قال لي يبقى خلاص انت كنت خطيبه ابني مش مرات ابني، لو كنت مرات ابني كنت هقول اللي انت محرمه عليا وانت زي بنتي، بس انا بحبك دلوقتي وعايزه اتجوزك. سيبك من ابني وسيبك من اللي فات ده كله، تقبلي تتجوزيني؟ قلت له انا مصدومه مش عارفه ارد عليك اقول لك ايه، بس كنت من جوايا فرحانه. هو جه تقدم لي، انا كنت رافضه بقى بعد ابنه، رفضت فكره الجواز ورفضت اي حد كان بيجي لي كنت برفضه، حتى اخواتي الاصغر مني اتجوزوا. لما رحت حكيت لماما واخواتي وبابا، اخواتي اخويا الكبير اعترض هو وماما. طبعا بابا واخواتي البنات قالوا لي خديه خديه واحرقي دم ابنه اللي سابك وقولي له ان انا اتجوزت ابوه. بصراحه الفكره عجبتني، وقلت كده كده ما انا حبيته خلاص هتجوز، هيفرق ايه يعني هو ولا ابنه؟ ايه يعني سن اكبر مني؟ مش مشكله، ايه يعني من دور ابويا؟ المهم اتجوزته. ما انا شايفاه شايف نفسه ومدلع نفسه، بيلبس كويس ومعاه فلوس ومدلع نفسه، وانا حبيته كل يوم عايشه حياتي معاه، هتفرق ايه؟ المهم قلت له انا موافقه. ماما زعلت مني جدا واخويا الكبير، وقعدوا فتره ما بيكلمونيش، بس جم يعني الفرح، وافقت على الجوازه، بس ما قالش لابنه غير بعد ما اتجوزنا، وعمل لي فرح كبير قوي. الفرح ده ما عزمش فيه غير اخته واخوه، كنت طايره بيه، وفعلا عوضني عن ابنه اللي عمله معايا. كان تاني راجل يعتبر دخل حياتي، كنت بحبه برضه، وابتديت حب ابنه اشيله من حياتي. بعد ما اتجوزنا بشهر ابنه عرف ان احنا اتجوزنا، وكان بيبارك لنا، بس كنت حاسه بالحسره في عيني. بعديها بفتره نزل مصر، مش هكذب عليكم حسيت بالمشاعر ناحيته تاني، بس كان بابا بيتعامل عادي على اساس ان احنا خلاص مفيش حاجه ما بينا، وانا برضو كنت بتعامل معاه على كده، بس كنت بحس بمشاعري اتحركت ناحيته شويه. احنا هنطلع على شرم، تعالوا معانا. رحنا قعدنا يومين انا وجوزي ورجعنا تاني بيتنا. في اليومين دول انا حرقت دمه جامد جدا، بقيت اعمل كل حاجه مع ابوه اللي هي تحرق دمه وتحسسه ان هو ازاي خسرني، ان هو ازاي سابني. وهو كلمني في التليفون وقال لي انا عارف انت بتعملي كده، انا لسه بحبك ومن ساعه ما شفتك مشاعري اتحركت تاني. قلت له بس انا ما بحبكش، وانا كانت مشاعري اتحركت ناحيته، وكان الحب ابتدى يرجع تاني. بقى يجي هو ومراته، بابا يخرج يتصل بيه ولقيته يسأل بابا انت فين، رايح فين، جاي منين. المهم كان في مشكله في الكافيه، وبابا اضطر يسافر من شرم الشيخ، ومراته قاعده فين؟ في الاوتيل. طبعا جه عليا وانا ما كنتش اعرف، قلت له انت جاي عايز ايه؟ بس كنت من جوايا فرحانه ان هو جه خبط عليا، عايز ايه ابوك مش هنا؟ قال لي ما انا عارف. طب جاي ليه؟ لقيته زقني وراح قافل الباب. ابتدى طبعا يتحرش بيا، وابتديت اقاومه، مش هكذب في الاول، بس كنت فرحانه من جوايا ان هو بيعمل كده. خلاص رحت مسلمه، ورحت عملت معاه علاقه كامله، بس ضميري كان مأنبني. قلت له خلاص الموضوع ده مش هيحصل تاني. قال لي لا هيحصل تاني، لانك هتبقي بتاعتي، انت مراتي، انت اللي رحتي اتجوزتي ابويا، انا قلت لك اتجوزيه، انا قلت لك روحي خديه، انا قلت لك هتجوزك عرفي بورقتين وهرجع اتجوزك تاني، انت حبك لسه ساكن جوه قلبي، مفيش حد دخل قلبي، خلاص انا بقيت هناك مترسته او مجموعه مطاعم وبقيت شريكها، بس مش هينفع اطلقها، انا مستعده اتطلقي من ابويا وارجع اتجوزك. قلت له مش هينفع، خلاص انا بقيت مرات ابوك يعني محرمه عليك. قال لي وانا مش هقدر ابعد عنك. فضل يروح ويجي عليا اليومين بتوع ابوه، او بمعنى اصح كان يعني هو بيصحى من النوم يفتح عينه ويجي عليا. طبعا انا كنت بس بدي لجوزي الامان ان انا خلاص ما يصحش ابنك يقعد معايا، بس هو كان فعلا عايش معايا في اليومين دول، كان بيروح ويجي عليا وعايشين حياتنا اكننا اتنين متجوزين. المهم اخد مراته وسافر، وبعد كده عشت حياتي انا وجوزي، بس كانت علاقتي بيه ما اتقطعتش، وما بقتش عارفه اعمل ايه. جوزي حصل له شويه مشاكل وتعب، فهو ما صدق نزل بحجه ان باباه تعبان، وجاء قعد معانا. برضو كان بيروح ويجي علينا على اساس ان هو نزل برضو في الاوتيل، بس قاعد معانا طول النهار. فضل يروح ويجي معايا المستشفى، وبابا قعد 3 ايام في المستشفى.
كنت اعمل حجه بقى، هروح اجيب هدوم من البيت، هجيب اي حاجه وارجع. طبعا كنت بروح وابقى معاه وقاعدين عايشين حياتنا عادي وعاملين العلاقه وكل حاجه تمام. بابا طلع من المستشفى وجه على البيت. بعد كده بابا توفى، وبقى بالنسبه له الطريق عادي، بس طبعا بالنسبه لي مش عادي، لان اهلي ابتدوا يعرفوا ان هو موجود هنا يعني، وباباه مات. طب انت قاعد هنا تعمل ايه؟ خلاص بابايا مات، انا هتجوزك عرفي وهبقى ارجع عليكي الاجازه اكني جاي بباشر المطعم بتاعي في شرم الشيخ، وتبقى انتي مراتي هنا من غير ما هي تعرف. انا بحبك، انا مش هنفضل في العلاقه دي كده محرمه. المهم قبل ما يسافر كانت المصيبه، انا قلت له خلاص هنقطع العلاقه ما بيننا، واللي حصل انساه، يعني اكننا ما حصلش بينا حاجه، وانسى ان انا شو رجعت بينا العلاقه تاني عشان خاطر باباك. انا كده غلطت في حقه وعايزه اصلح الغلط ده. عيش حياتك بقى انت بره وما تنزلش تاني مصر وابعد عني. قبل ما يسافر كنت تعبت شويه ورحت كشفت، طلعت حامل. كانت الكارثه الكبرى. طب العيل من مين؟ ما انا بقالي 10 سنين ولا 7 سنين مع باباه ما حصلش اي حمل. ده لاني كنت باخد برشام منع الحمل، وكنت منع يعني ان انا اجيب عيال ساعتها منه. مش عارفه، وهو عمره ما سالني نجيبه عيل ولا لا. كان مبسوط بقى بالعيله اللي معاه اللي مدلعاه في الراحه والجايه، وانا ما كنتش حاطه في دماغي موضوع العيال. دلوقتي انا سني 30 سنه وبقيت حامل ومش عارفه اعمل ايه. هو بيقول لي برضه هتجوزك عرفي قبل ما امشي، واقول لباباكي خلاص ان انا هبقى اكتب عليكي يعني بعديها بفتره، او نكتب الكتاب. بس انا خايف لا يعني يبلغوهم في السفاره واعمل لك عقد بكل حقوقك. طبعا ما مش قادره اقول لبابا ان انا حامل منه، مش قادره اقول لهم اعمل ايه، مش قادره اقول ان انا حصل ما بيننا علاقه، مش قادره اقول لهم ان انا هتجوزه في السر. هو بيقول لي لو ما اتجوزتنيش، وكتبنا حتى ورقتين عرفي بعلم اهلك، عشان خاطر هيقولوا لك بعد كده جبتي العيل ده منين، هتضطري تنزلي العيل. وانا مش هقدر انزل العيل، انا سني بيكبر مش بيصغر، ويا عالم هو هيسافر وهيقعد كام سنه هناك. انا بحبه وحبه راجع ليا، وعايزه ما اعملش حاجه في الحرام. اوافق على ان هو يكتب عقدنا عرفي وابقى مراته قدام اهلي وقدام الناس هنا، ولا اعمل ايه؟ لان اهلي كده هيعرفوا ان انا حامل. اتجوزه ولا انزل العيل زي ما هو قال لي، ويرجع يجي مصر ويجي يحصل بقى الموضوع ده تاني بيني وما بينه، هتبقى في الحرام برضو تاني. مش عارفه اعمل ايه. انا عايزه اتوب، بس مش عايزه اغضب ربنا وانزل العيل. انا عايزه العيل ده، قولوا لي اعمل ايه؟ انزله واسيبني منه، ولا اكمل معاه واتجوزه بورقتين عرفي ويبقى متوثق عند عند محامي، يبقى متوثق. مش هينفع يتوثق في المحكمة عشان خاطر مراته ممكن تعرف، وهيبقى ب2 شهور ويكتب لي كل حقوقي. من ايه؟ انا مش عارفة بقى انتي بعتلي الرسالة ليه؟ اما انتي كنت بتحبيه من الاول كنت اتجوزتي ابوه ليه؟ اما انتي عارفة ان انتي مش هتقدري على ان انتي تبقى انتي تعرفي ان انتي عملتي زنا محارم اساسا، وابوه عايش، جاي دلوقتي تقولي ورقتين؟ طب ما كنت خدتيه من الاول بالورقتين، كنت لازم تزني. انا بصراحه مش عارفه اقول لك ايه. انتي بعتلي اساسا الرساله ليه؟ والعيل اللي في بطنك ده هتموتيه كده عادي وتنزليه كده عادي؟ ما انتي خلاص بقى متعوده على الحرام. مش عارفه انا يعني اقول لك ايه. هيقولوا ان الرساله كلها، القصه كلها متفبركه، بس القصه فعلا حقيقيه. عارفه اقول لك ايه بصراحه؟ انتوا خلاص يعني بتسيبوا الحلال كله وبتروحوا تمسكوا في الحاجه الحرام. انتي ما حسيتيش بنفسك وانتي عماله تعملي الزنا، والراجل مأمنك على نفسه ومأمنك على حياته وكل حاجه، وهو ازاي يعمل في بابا كده؟ انتوا مش عارفين ان ده حرام شرعا وان ده زنا محارم؟ مش فاهمه ايه حكايتكم. ولا انتوا عشان هو اتجوز اجانب بقى خلاص بقى الموضوع عادي بالنسبه لكم؟ دي حكايتها ودي قصتها. قولوا لها تعمل ايه، تكمل معاه بورقتين عرفي ولا تنزل العيل زي ما هو ما بيقول، رغم ان العيل ده يعتبر جاي من زنا. دي قصة وحكاية النهاردة. لايك وشير للفيديو، احلى تعليق على القصة من عندكم، والسلام عليكم.